انت نزلت مصر وجيت لي مدمن. تخيلوا دي فيها ايه؟ ايه ده؟ حاسس اني هحلب الجاموسه. اوبا. طب والله ما هي. انا بكره السوشي. النهارده هنجرب معاكم 10 اختراعات للمطبخ. لا 9 بس للمطبخ وواحده مفاجاه. هنشوف كل واحده فيهم بتعمل ايه وهنقيمها مع بعض من 10. بس قبل ما نبدا الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب لاول مره تشوفونا. الشنطه دي كلها فيها ال9 حاجات اللي قلنا عليهم. لا هحط ايدي عليها. اول واحده هنبدا بيها دي ايه بقى؟ دي انا اللي مختاراها. دي بتخلي الزبادي العاديه جريك يوجر. ما تقوليش ازاي. يعني من هنا ورايح مش محتاجين نشتري جريك يوجر تاني، احنا ممكن نجيب زبادي عاديه ودي هتقلبها لنا جريك يوجر. اول حاجه نروح بس نغسلها وننشفها. دي جواها سوسته، يعني دي هتطلع لنا زبادي. بص ما تسالنيش ازاي، مش عارفه. في مصفى كده من جوه، ودي كمان مصفى. نجيب بقى الزبادي ونشوف هتشتغل ازاي. هنغسلها الاول. فاول حاجه هنحط الزبادي هنا. زبادي عاديه. احط فعلا؟ ايوه. انا قلقان مش عارف ليه. عايزين معلقه. ننزلها كلها. ايه ده كتير. وبعد كده نركب دي في دي. ايوه. حط دي هنا عشان انت عندك فضول. نفعص بقى كده. لا ما تفعصش انت اهو، دلوقتي. ما هي السوسته دي هتفعصه. بسم الله. ونضغط بقى. هي بدأت أصلا تنزل المية اللي فيها. أنا فهمت هي كده بتشتغل إزاي. هي هتصفي من الزبادي كل المية اللي فيه، ساعتها البروتين كله هيتجمع. فهي دي فكرة الجريك يوجر، إن هو أصلا البروتين بتاعه أعلى. والمفروض إن إحنا نسيبها دلوقتي لحد ما تبقى جريك يوجر. طبعا في التلاجة. أنا أحطها ولا أنت حطها؟ أنت حطيها. لغة باظت. وبعد ساعتين في التلاجة نزلت مية كتير جدا من الزبادي زي ما انتوا شايفين. وطبعا كل ما قعدتوها أكتر كل ما هتنزل مية أكتر. أيوه، ده الزبادي كله تحت مكبوس كأنه جبنة. اوبا. بصوا بقت عامله كانها قرص جبنه. فاحنا بقى جبنا جريك ستايل بجد عشان ندوق ونقارن بين دي وبين دي. انا هدوقك واحده من هنا وواحده من هنا وانت تقول لي انه احلى وانه واحده الجريك اللي بجد. هي دي كريمي قوي تقيله كده، طعمها حلو. برضو دي كريمي قوي وتقيله. هي التانية فيها طعم الزبادي قوي، الاولانيه ما فيهاش المزازه دي فعجبتني اكتر. انهي بقى الاولى اللي احنا عملناها؟ لا بجد والله العظيم. تاني واحده. اخدتي بالك من اللي بقولك عليه؟ بس دي احلى بكتير. اختراع ناجح 100%، 10 من 10 ونجمه. انا عايزه اجرب حاجه جدا من ال10. ايه هي؟ هات البرطمانين دول. ايه اكتر حاجه بتقابلنا احنا بتبقى صعبه جدا بالنسبه لنا في المطبخ واحنا بنطبخ او احنا بنعمل اكل؟ بتقابلكوا انتوا مش احنا، وبنلجأ لكم انتوا. فمن هنا ورايح انا مش عايزه الجأ لكم انتوا. فجبتي حاجه عشان ما تلجئيليش، وبصراحه وفرتي عليا. وهي ان انا جبت فتاحه برطمانات. فكرك انا هزعل يعني؟ انا هنبسط جدا. المهم انها تشتغل بس. الله ايه ده؟ اهي شبه دي اللي بنفتح بيها الكان والحاجات دي. ده شكلها. هتحتاج بطاريتين دبل ايه كده، فاحنا هنحطها كده. دوسي بس كده نجرب. افضلي دايسه. اهي اللي فوق بتقفل هتظبط نفسها على المقاس، وبعد كده اللي تحت بتقفل وبعدين نفتح بقى. هي فتحتها. واو. لا ورينا انا اجرب الثانيه من غير اي قوه. وده اختراع ناجح 100% وهياخد 10 من 10. جامد جدا فعلا. شفت بقى ليه حق كنت اجيبه ازاي؟ انا كمان كان ليا حق اجيب لا هو الزيتون ايه ده؟ مش هتدوقه. عايز ادوقه. لا مش هتدوقه. احنا جايين نجرب هنا مش جايين نجرب طب ادي اكل. الثانيه دي زيتون جايين محشي نجرب أكل. نفسي فيه. محشي؟ ايه ده؟ وريني كده انا كمان نفسي فيه. احنا جايين نجرب هنا. just one. بس قبل ما نكمل الحاجات اللي احنا جبناها دي كلها واللي لسه هتشوفوها احنا اشتريناهم كلهم من على تيمو. كل الاختراعات عملت اللي عليها، كمان سعرهم كان احسن من اي حته تانية. ومش بس كده، وكمان هاي كواليتي. الاختراع بقى اللي بعد كده ده انا اللي جايباه لان انا دايما بحب عندي في المطبخ عصاره برتقال او ليمون شكلها مميز. بس دي احلى حاجه فيها انها مش بتعصر كده، لا انتوا بتحطوا بس البرتقانه كده او الليمون وبتحركوا دي وهي بتعصر. لا وكمان الحته اللي تحت دي عشان تخزني فيها العصير كمان. نجيب بقى ليمونه كبيره. الليمونه دي فيها ميه كتير. فيتامين سي فيتامين سي. عصرتها كلها. طبعا هم الحبه دول على قد البرتقانه والليمون اللي احنا عصرناهم. ادوق بقى. دوق كده. انت ازاي عملت كده؟ ما فيهاش نقطه سكر. مزه. انا كنت عارفه. بس حلو. انت بتحب الحاجات المززه، ده مش مقلب ده. هاتي نكمل بقيه الفيتامين سي ده محتاجينه. لا مش هياخد. عشان زورك لا احنا عيانين. لا مش هياخد. لا مش هياخد. مش عايز. انا اديله
6 من 10. 7 من 10. اللي بعده، وانا بقى عشان بحب الرمان جدا وبقعد ابهدل الدنيا كل مره اجي افرط فيه الرمان على الكاتل ورا، على الحيطه، على المطبخ نفسه، طرطشه رمان لدرجه ان قبل كده الرمان وصل للستاره مش عارفه ازاي. فجبت الاختراع ده. يا رب يبقى اختراع ناجح يا رب عشان ابطل تنظيف شويه. جبنا الرمانه اغسلها واجي. تغسلها ليه؟ انت بتاكلها من قشرتها ليه؟ مش همسكها بايدي وبعد كده هقعد افرط الرمان. انت هتقعد تفرط وانت جايب دي ليه؟ انت عايزه ايه؟ انا هغسلها. اسكتي خالص. اي حاجه بقولها بيعمل عكسها. انت عارف ان لسه في ناس لحد دلوقتي بعد اكتر من 5 سنين على السوشيال ميديا فاكريننا اخوات بسبب ان احنا نقر ونقير؟ دي اكتر حاجه بستغربها فعلا. ده منظر 2 اخوات. يلا بس المفروض بقى دلوقتي لو نجيب سمحت الرمانه كده. لابسين ابيض. الرمان ده انا عندي عقده منه. بص الرمانه من جوه شكلها حلو قوي. نحطها بقى على وشها كده ونقفل عليها السيليكون ده. الله برافو. ايه ده بتنزل؟ استني بقى. لا استنى انت بقى. باي باي. ايوه سيبيني انا هنا لوحدي. الله شايفاهم بينزلوا والله. بجد؟ استني خليني اخلصها. لا باي باي بقى. فضيت. ايه ده؟ فضيت من جوه. الله جامده جدا. الله دي مسكره قوي. ناجح 100%. لا انا هديله 9 من 10. المفروض تديله 10 من 10. ده هيريحك من التنظيف. 9 من 10 حلو قوي برضو. بس ليه بقى عشان الواحد دي ده؟ كنت خايفه منها شويه. فليمزي إنها- شويه كده. حلو 9 من 10. اللي بعده انا هختار حاجه انا جايباها يا جماعه مخصوص للمحشي، والناس اللي بتحب تعمل محشي لو عندها الاختراع ده هيوفر علينا كلنا خطوه تقطيع الخضره بتاعه المحشي. وده هو شكله. عارف دي نفس فكره ايه؟ المطحنه بتاعه الفلفل الاسود والملح وكده. ايه ده؟ يعني هتعملي كده يطحن الخضره؟ هنغسلها وهنغسل بقدونس وهنجيلكم. غاويه كل شويه قوم هات مش عارف ايه. قوم عايزة ايه؟ قوم أنشف. ايه؟ قوم ايه؟ نشفي ايه؟ مش محتاجه تنشفي حاجه. طب والله ما هي. قوم هي طلعت. قوم المره والله دي. ما انا هي. مش هقوم. حلفت. لا مش هقوم لازم ننشفه. انا قصدي تعملي محشي دلوقتي. كلناهوش بقالنا 3 سنين. محشي عملتيه امتى اخر مره؟ الاسبوع اللي فات. انت عملتيه الاسبوع؟ لا بس كلناه الاسبوع اللي فات. اخر مره عملت فيها محشي من وانت صغيره. بس كنا هنا في انجلترا برضه بس في البيت التاني، وقلتوا لي انها احلى اكله محشي كلتوها في حياتكم. ومن ساعتها واحنا على الاكله دي. هو ده السلاح وهي مفتوحه من هنا عشان تحطوا جوه هنا الخضره. هحط كده مثلا. لا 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 لا. انا على فكره كان عندي احساس ان هو هينزل معجن بس هو معجن؟ نازل مفرفط. مفرفط ومعجن ما تقولش مصطلحات تاني. فمن هنا ورايح انا هقطع خضره المحشي بالطريقه دي. طيب دلوقتي بقى عايزه تنضفيه. عايزه انضفه. تعملي ايه بقى؟ انضفه انا مش محتاجه يعني. الذكاء ده يا ربي. في هنا زرار. ايه ده ما كنتش اعرف. اوعي كده تعالي ورايا. اوكي. والناحيه الثانيه زرار بيتداس عليهم كده. ونقوم عاملين دي كده يقوم يطلع راجل، السلاح. ده هيبقى احلى لو احنا بنزين حاجه اصلا. ده هيعمل احلى تزيين. 5 من 10. لا انا هديله 7 من 10. لان انا بالنسبه لي هقطع الخضره كده. كده قطع كبيره كده. ليه بتقطع طماطم كده صغيرات كده. صغيرات. دي لغه جديده. وده بقى اكبر اختراع معانا النهارده. تخيلوا دي فيها ايه. احب اقول لكم ان دي غساله. احنا جايبينها عشان تنفعنا في السفر. زي ما انتم شايفين حجمها صغير جدا. شكلها كوميدي جدا. ده بقى اللي هتصفي منه المايه بعد كده. ايه ده؟ هي نورت؟ نورت فين؟ والله نورت. هي منوره من جوه. كمان بتصفي. بتعصر قصدي. كمان فيها بروجرامز زي الغساله العاديه. هنحط مسحوق. هتغسلي ايه بقى؟ اغسل شرابي. شرابي وشرابك. ايه ده بتشال من هنا كمان؟ ايوه. ايه ده؟ 3 دقايق ولا 5 دقايق؟ 5 دقايق. وبعدين صوتها مش عالي قوي. وكده بعد ما الشرابات اتغسلت واتشطفت المفروض بقى دي تطلع لفوق كده ونحط جواها الحاجه وتصفي. يعني هي فعلا تقضي الغرض بتاعها بتاع سفر كامبينج هوتيلز. كده بقى عندكم غساله تاخدوها معاكم كل السفريات او لو بتحبوا تعملوا كامبينج زينا فهيبقى اختراع ناجح 100%. تديله كام من 10؟ يعني دي هديها مثلا 9 من 10. والله يا الست عملت اللي عليها. ليه 9 من 10؟ اللي بعده. الاختراع بقى اللي بعد كده وهو فاني قوي وصغير جدا ومنتشر جدا الفتره اللي فاتت دي على الانترنت. مش لازم نوضح قوي بس انا عايزه اقول لكم ان ده غطا لبن. ده غطا ازازه لبن بس غطا سبيشال شويه. فاحنا جبنا علبه لبن هتبقى ماتشنج معاها قوي الصراحه. بس انا احب اقول لك ان تقريبا مش نفس الغطا. لا دي طلعت اكبر منها. يا خساره. واسعه جدا. هنروح نجيب علبه لبن مخصوص. جماعه انتوا مش هتصدقوا مروان راح جاب علبه لبن مخصوص واخيرا ركبت شاي بلبن. بالراحه بالراحه. انا متحمس قوي. حاسس ان هحلب الجاموسه. يا
نزل قوي بضمير كده. لحظه حاسه حاسه هتفك ويحصل كارثه. بس كفايه ده اختراع فاني يا جماعه. لسه في واحد كمان. اشرب لبن. امال ايه هنام فيه ايه؟ اشرب انت. اشرب لبن. امال ايه هنعمل فيه ايه؟ ودلوقتي بقى الاختراع ده انا بصراحه برضو متحمس له جدا، لان هو بيعمل حاجه انا بحب اكلها جدا، سهر. من امتى كنت بتحب تاكلها؟ انت نزلت مصر وجيت لي مدمن. كفايه خوف من المجتمع. انا بكره السوشي. انا بحب السوشي. انت بقيت تحبه؟ انت كنت بتكرهه زيي. اديله فرصه تانية. انت جبت لي كل الانواع في مصر مفيش واحد فيهم عجبني. هو ده شكلها. ونحط بقى هنا كل الحاجات بتاعتنا، وفي الاخر نقفل عليها يطلع لك الرول بتاع السوشي. وجبنا كل الحاجات. ستيكي رايس، صويا صوص، بلاك سيسمي، قطعنا شويه خيار على جزر على سمن، وبيجي معاها كمان دي انا متفائله بيه وهو هيتعمل دلوقتي قدامي في البيت. يمكن احبه من ايدي. المهم ان السوشي ليه رز مخصوص اللي هو اسمه ستيكي رايس، رز ملزق كده. هم كده مش شايفين حاجه. انتوا كده مش شايفين؟ لا شايفين. انت غسلت ايدك؟ طبعا. بل ايدك أيوة. كده وتضغط على الرز كده عشان يشيب. جزر. خلاص احنا هناكل جزر، هم خيارتين وجزرتين وبس كده خلاص. هنحط بقى السالمون ده سموك بس كده. حلو قوي. ايه الريحه دي؟ ايه الريحه دي؟ في زفاره في الموضوع. هنا ونقفل. ايوه ايه ده؟ ايوه. بس. وبعدين كده اهو، وبعدين نقوم مرجعينها كده. ايوه. واو. رول سوشي اهو. سوشي اهو. والله شكله حلو بس اكيد طعمه لا. انت لسه دقتي. واخر حاجه هنرش رشه بلاك سيسمي. واو. والله يا جماعه اول مره في حياتنا نعمل السوشي، وبصوا شكله عامل ازاي. واو والله العظيم شكله حلو قوي. نقفشها كده، نغطس في الصويا صوص. بسم الله. طب والله توب. دي مش عيشه. انا كمروان اول مره اعمل سوشي في حياتي انبسطت. انا كسهر اول مره اعمل سوشي في حياتي واخر مره. تحفه. وبالسموكد سالمون كمان خطير. طب انا عايزه اقول لك حاجه. حاسه ان هو عجبني شويه. قلت لك اديله فرصه. تحفه. تحفه عشان احنا اللي عاملينه. انا قلت انا حاسه ان هو هيعجبني لو انا اللي عملته. كده الاختراع ده يبقى ناجح 100%، وانا هديه 10 من 10 مخصوص عشان خاطر خلى سهر يعجبها السوشي. ده بقى اختراع فتح البيضه عشان سهر على طول توقع لنا القش في البيض المقلي. عادي كل الناس بتوقع. كل اللي عليكم ان انتوا هتحطوا البيضه. نقفل عليها. المفروض بقى ان احنا نعمل كده ونفتح. اختراع. فرحان؟ ما انت مش هتعذبينا بقى بعد كده وتقعدي تطلعي لنا القشر ونقعد ناكل البيض ويقرمش فيه القشر. انا ما باكلش بيض. تديله كام من 10؟ 8 من 10. الاختراع بقى اللي بعد كده، وهو المفروض يكون في كل مطبخ. الحاجات المهمه دايما هتلاقوا مروان هو اللي جايبها. ميني فاكيوم سيلر. هو جايب الاكياس بتاعته، ودي آلة شفط الهواء من الحاجه. احنا بقى فتحنا دلوقتي ايه؟ السامن ده فهنفاكيمه. ميزتها ان هي ميني بورتابل، تقدر تاخدها معاك في اي حته وبتتشحن بتايب سي. نقفل الكيس ده من هنا كده. الكيس ده بقى من هنا في مكان كده هنحط عليه الفاكيوم سيلر نفسه. بيشفطه خالص. واو. هيقلي كده خلاص. خلاص شفط كل الهواء. بصوا بقى يا جماعه، عارفين لما بتشتروا حاجه من السوبر ماركت وبتبقى متفاكيمه كده، هو كانه كده بالظبط. اختراع ناجح 100%، 10 من 10 ونجمه. لما انا كنت بقول لهم على ده الفاكيوم سيلر ده، بقول لهم مروان هو اللي بيشتري الحاجات المهمه جدا، اتفضلوا شوفوا اللي جاي. مروان هو اللي مختاره. لا ده سهر اللي مختاره. والله العظيم انت. ده لازم يكون في كل مطبخ في البيت. واخدين بالكم الجديه؟ هو مبدئيا جاي كانه عامل زي البازل كده، المفروض نجمعها الاول. يعني كفايه وشه يبين لكم قد ايه الموضوع مهم. استني بقى يا سهر بقى، ودي تركب كده. ما تضحكيش لو سمحت، ده جهاز مهم جدا. ده ضفدع ولا ايه ده؟ وده من ورا. نحط الكوبايه كده. يعني هو ده كل شغلته، ان انت بس تحط عليه الكوبايه وهو يصوت. وبكده نبقى جربنا 10 اختراعات للمطبخ من تيمو. وانتوا بقى قولوا لنا ايه اكتر اختراع فيهم عجبكم. ولو عجبكم الفيديو تنسوش تعملوا لايك، لو اول مره تشوفونا اعملوا سبسكرايب، ونشوفكم الفيديو الجاي. سلام. انا هاخدها العب بيها دي.